السلام عليكم الاخوان. تفرجنا في الماتش الاول ديال المنتخب المغربي امام المنتخب الاكوادوري وخدينا فكره على التشكيل اللي دخل بها، وايضا فكره حتى على كيفاش غادي يلعب المدرب وكيفاش كيلعب. في هذاك الماتش درنا التشكيله المتوقعه، توقعنا تقريبا 90% من غير المركز ديال المهاجم اللي حنا دخلنا بمهاجم، ولكن المدرب دخل بمهاجم وهمي اللي هو اسماعيل السيباري، وهنا فين كان الاختلاف الوحيد. اما باقي الاختيارات فراه كانت صحيحه. اليوم ايضا غادي نديروا توقع التشكيله وغادي نحاولوا ايضا نوصلوا ل 90% من الاختيارات. بالنسبه للتشكيله المتوقعه ديال الماتش الاول، فراه ما كانش عندنا فكره على الطريقه اللي غيلعب بها ولا الافكار اللي غيدخل بهم من وسط الميدان، ولكن حاليا من بعد ما شفنا السميات وشفنا حتى اللعابه وسط الميدان، شفنا حتى المردوديه ديالهم، وايضا حتى البدلاء اللي دخلوا وبانت لينا عندهم امكانيات، عندهم بلاصه ويقدروا يلعبوا اساسيين. هذاك الشيء علاش غادي نديروا التشكيله المتوقعه الماتش اللي غيجمع بين المنتخب المغربي والمنتخب الباراغواي. هذا المنتخب راه لعبنا معاه في عام 2022 مع الوديات اللي كانوا مع وليد الركراكي وتعادلنا معهم في هذاك الماتش. حاليا غنلعبوا معهم هاد الوديه من بعد ما تعادلنا مع الاكوادور. هذه هي ثاني وديه للمنتخب المغربي باش ناخذوا فكره اكثر. بالنسبه لبزاف ديال الناس ما عجبهمش الاداء في الماتش الاول ضد الاكوادور، ولكن هذاك الشيء تقبلناه بسبب ان المدرب والفرقه كامله هذا هو اول ماتش ليهم، وبزاف ديال اللعابه عمرهم ما لعبوا مع بعضياتهم. خدينا غير مثلا خط ديال الدفاع، فراه جوج لعابه ديال الدفاع اول مره غيلعبوا مع بعضياتهم، وكذلك وسط الميدان اللي تزاد عندهم لعاب اللي هو محمد ربيع حريمات. يعني كانت حاجه صعيبه لا من ناحيه ديال الانسجام، عكس المنتخب ديال الاكوادور المنتخب اللي كان مقاد وواجد. اما حنا فراه كنا في مرحله انتقاليه من فكر الى فكر، من فكر ديال وليد الركراكي الى فكر ديال محمد وهبي، ولكن حاليا بغينا نشوفوا اداء افضل وطريقه لعب احسن، وايضا توضح لنا الصوره على العناصر اللي غادي يكونوا. وغادي نبداو التشكيله من حراسه المرمى، المركز اللي ما يمكنش يتبدل وراه واضح بانه ياسين بونو، هذا اللاعب اللي ما يمكنش تستغنى عليه في التشكيله، لا بالنسبه لوهبي لا بالنسبه لوليد لا اي مدرب غيجي، فراه ما يمكنش انه يتخلى على ياسين بونو بسبب المستويات الكبيره ديال هذا الحارس، وراه الاداءات ديالو هي اللي كتهضر عليه ماشي حنا. وايضا بالنسبه لقلوب الدفاع، هذا المركز اللي كان مزيان الصراحه، من غير الا وهبي بغى يجرب لعابه، ولكن ما كنظنش بانه غادي يدخل بتشكيله اخرى، لان عيسى ديوب وكذلك شادي رياض فراهم بينوا على مستوى كبير وبينوا بانهم جوج لعابه اللي مزيانين. عيسى ديوب في الماتش الاول واول ماتش ليه مع المنتخب المغربي، الا شفتوا الطريقه كيفاش لاعب فراه كتقول بان هاد اللاعب راه كيلعب مع المنتخب لمده 4 سنين ولا 5. وايضا في هذاك الماتش ربح كاع النزالات لا الهوائيه لا الارضيه، يعني كيف ما كنقولوا لاعب اللي مزيان ولاعب اللي غادي يعطي اضافه كبيره. قلب الدفاع التالي اللي هو شادي رياض، اللاعب اللي دار هذاك الخطا ديال الهدف، ولكن ما يمكنش نحكموا على اللاعب من هذاك الخطا، يعني هذاك الخطا راه ما يمكنش يتكرر وما يمكنش اللاعب يعاود يكرره في الماتش اخر، مجرد حظ وصافي. اما بالنسبه ليه هو كلاعب فراه لاعب رائع وشفناه راه دار ماتش كبير، كل ما كانش هذاك الخطا فراه كان غيكون من احسن اللعابه في الماتش، ربما يكون افضلهم، لان اللاعب راه مزيان في البناء وكذلك هو ثنائيه رائعه. بالنسبه للظهير الايمن فكنتوقع بانه غادي يلعب حكيمي. حكيمي بان لاعب ضعيف في الماتش الاول، دار بزاف ديال الديشي وبزاف ديال الكواري الغالطين في هذاك الماتش، ولكن هذا الشيء ما كيعنيش بانه راه ماشي مزيان، انه ما غاديش يكون في التشكيله الاساسيه، بل بالعكس تماما. حكيمي هو اللي عطى الاسيست ديال الهدف ديال التعادل اللي سجلوا نائل العناوي، وهذا الشيء راه ما يمكنش انه يخرج من التشكيله الاساسيه. بالنسبه للظهير الايسر نصير مزراوي كان مزيان دفاعيا، ولكن هجوميا فراه كان لاعب سيء تماما، ما كانش كيصعد بزاف وصعد مره ولا جوج، الكره اللي بقى فيها هو السيباري. ولكن ملي دخل انس صلاح الدين شفنا بان اللاعب قادر يعطي للمنتخب، وشفنا بان انس صلاح الدين مزيان في هذاك البوست، وغير هذيك الدقائق اللي دخل فيهم فراه خرج دقائق نقيه. بالنسبه لي راه كيستحق انه يكون في التشكيله الاساسيه، لانه لاعب مزيان هجوميا وكذلك دفاعيا. بالنسبه لوسط الميدان وهنا غادي يكون اختلاف ديال الاراء بزاف، ولكن كنتوقع بان وهبي غادي يخلي نفس العناصر، خاصه الضغط اللي كان ديال الاكوادور، ومع ذلك فراهم خرجوا ماتش نقي. بالنسبه لنائل العناوي بلاصتو ما يمكنش تحيد وما يمكنش يخرج من التشكيله الاساسيه، اللاعب اللي كيدير كلشي في الماتش، واللاعب اللي في الماتش الاول هو اللي جاب بيلانتي وهو اللي ضيع وكذلك هو اللي سجل الهدف، يعني لاعب مزيان ولاعب مزيان تحت الضغط. يعني كون ضيع شي لاعب هذاك بيلانتي فراه كان غادي يخرج من الماتش، داكشي علاش كنتوقع بانه غادي يلعب بنائي العناوي. اما بالنسبه لوسط الدفاع الثاني شفنا سمير المرابط ملي دخل راه دار ماتش مزيان وخرج دقائق نقيين، ولكن كنتوقع بان محمد وهبي غادي يخليه على ربيع حريمات. اول حاجه الا شفتوا اللاعب راه مزيان كيعرف يستلم كره، كان من احسن اللعابه في البناء، وما كنتوقعش بان وهبي غادي يخرجوا من التشكيله الاساسيه، بالخصوص ان الفكره ديال وهبي هو انه كيلعب بجوج لعابه ديال ارتكاز. بالنسبه للمركز رقم 10 هنا كاينين بزاف ديال اللعابه،
خاصة أن أناحي في الماتش الأول راه ما بانش في هذاك الماتش وقدم ماتش سيء، خاصة ملي دخل بلال الخنوش شفنا بأنه حرك الهجوم ديال المنتخب المغربي وصنع فرص وكان يقدر يجيب ضربة جزاء كانت نوعا ما صحيحة، ولكن الحكم ما رجعش للفار. لكن من غير ضربة جزاء فراه اللاعب دار دقائق اللي مزيانة ولعب اللي حرر حكيمي وخلى حكيمي يتحرك بزاف في الكولوار وبان على دقائق مزيانة. هادشي ما كيعكسش الجودة اللي عند عز الدين أناحي ولا أنه لاعب ضعيف، بالعكس عز الدين أناحي راه لاعب مزيان يعرف يستلم الكرة تحت الضغط، ولكن المشكلة ديالو هي في الزيادة، يزيد من عنده بزاف. يعني الكرة اللي كانت خاصها تلعب وكيبان لي صاحبو راه دار الانطلاقة راه ما كيعطيش وكيكسر الريتم ديال الفرقة، وخاصة في هذاك البوست ديال مركز 10 بوست اللي حساس. كنتوقع بان محمد وهبي غادي يدخل بابراهيم دياز هو في مركز الرقم 10 وغادي يخلي مركز جناح الايمن اللي جاسم اللاعب اللي دخل في اول كرة بغى يخترق الدفاع وبين لينا بانه لاعب عنده جرأة، وهذه حاجة خاص اي منتخب يكون عند اللعابة ديالو. يعني الا ما حاولش فراه ما غاديش يسجل، خاص اللاعب تكون عنده الجرأة. ما كرهناش نشوفوا الدري يدخل من التشكيله الاساسيه ويبدا من بدايه الماتش لان الدري راه كويري بزاف وراه غادي يدير واحد الخطوره اللي ما يمكنش في الجناح الايمن. انت واحد ضد واحد راه دايس لاعب مزيان في المهارات ومزيان في الاختراقات، داكشي علاش كنتوقع بانه غادي يسحب ابراهيم دياز مركز 10 وغادي يلعب ياسين جاسم في مركز 11. بالنسبه للمركز 7 عبد الصمد الزلزولي دار ماتش سيء وشمس الدين الطالبي دخل وبين على دقائق مزيانه وبين بانه لاعب مزيان، نتوقعوا بانه غادي يدخل بالزلزولي في هذا البوست. بالنسبه للمهاجم رقم 9 محمد وهبي دخل باسماعيل السيباري في الماتش اللي فات، وايضا هو راه عرف بانه راه دار واحد الخطا وما كنظنش بانه غادي يكرر نفس الخطا مره اخرى. ومن دخل من موراه سفيان الرحيمي راه بين على دقائق مزيانه وبين بانه لاعب قادر يعطيك في هذاك البوست ولعب كيتحرك بزاف وكيدير الضغط، وايضا لاعب الا شاد الكره فراه كيعرف يستلم تحت الضغط. بالنسبه للمرتدات فراه هو لاعب مهاري وبالاضافه للسرعه ديالو، كنتوقع بانه غادي يدخل سفيان الرحيمي. وكانت هذه هي التشكيله اللي كنتوقع بان محمد وهبي غادي يلعب بها. في حراسه المرمى ياسين بونو، على الاطراف كل من اشرف حكيمي وكذلك انس صلاح الدين. بالنسبه لقلوب الدفاع شادي رياض وكذلك عيسى ديوب. بالنسبه للثلاثي ديال وسط الميدان محمد رابح ريمت وكذلك نائل العناوي وقدامهم 10 اللي هو ابراهيم دياز. اما بالنسبه للهجوم فالثلاثي كل من عبد الصمد الزلزولي وكذلك ياسين جاسم وايضا المهاجم رقم 9 اللي هو سفيان الرحيمي. هذه هي التشكيله اللي توقعت بان محمد وهبي غادي يلعب بها، وحتى الى دخل بشي لعابه اخرين فراه كاع السميات اللي عيط عليهم عندهم امكانيات كبيره وكاع هاد اللعابه فراه عندهم مستوى كبير وكيقدموا مستويات كبيره مع فراقيهم. هذه هي الحاجه المزيانه في محمد وهبي هو انه جاب لعابه اللي واجدين ولعابه كاملين في الفورمه، يعني بحال دخل هاد اللعاب بحال دخل لعاب اخر فراه غادي يعطي يكون عنده نفس الجوده اللي كاينه في وسط الملعب. اشنو بان لكم في هاد التشكيله؟ خلوا لينا نتوما التوقع ديالكم التشكيله ديال محمد وهبي في التعليقات. عجبك الفيديو ما تنساش لايك ومتابعه وما تنساش ايضا تشترك معنا في القناه باش نستمروا في المزيد. تهلاو.